صباح الخير خوتي المشاهدين، كي صبحتوا؟ مزيانين هانيين؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. اليوم نتشارك معكم غير الغديوه ديالي اليوم. هيا انا عجنت العجينة وبديت كنقرص فيها. نقرص خبيزات وعاد ندوز ندير الغدا. وكي صبحتوا نتوما؟ مزيانين هانيين؟ كي صبحوا الوليدات؟ كلشي بخير؟ كي داير مع هاد الوليدات مع هاد الامتحان؟ ايوا كلشي مرول الحمد لله يا ربي. فقط سبقت العجينة هي الاولى، قلت نحيدها ليا، وعاد شريتها واحد شوية ديال السطر ديال غنديرو الغدا، وقلت نتشاركوا معكم ان شاء الله يا ربي. ملي كتكون عندك تكوني عاجنه كتكوني مرتاح في الدار. نعم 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 وليدي. نكملوا ان شاء الله ونشاركوا معكم. اخوتي خليتهم حتى ترخفوا شوية وانا جيت نقرص العجينة. سير تفرج، سير زياد، سير وليدي تفرج، سير. كراميش واخا يلا سير انا نجي نساعدك كراميش. ماشي شي حاجة، بغيت نتشارك معكم الغدا ديالي اليوم. راجلي اليوم جالس من الخدمة، عنده هذا النهار اليوم نهار الراحة، وتشهى السرديل وجابو معاه، قال لي ديريه لينا الغدا، وقلت غندير الغدا نتشاركوا معاكم ان شاء الله يا ربي. هادو هما الخبيزات ديالي، ها انا كنقرص فيهم صافي، غير غنقرصهم ونسالي، وديك الساعة نقي السرديل باش ان شاء الله نشرملو طيب. انا خوتي بديت دابا كنغسل الحوت، قرصت دوك الخبيزات حطيتهم وجيت كنغسل في الحوت ان شاء الله باش نشرملو. والسرديل كيبغي تشرمليه شوية وتخليه شوية مشرمل باش كيجي بنين. عرفتي زوين الحوت جديد باقي يلاه جايبو في هاد الصباح. هادوك مساكن اللي كيدوزو يغوتو سمعوه وخرج خداه من عنده، باقي جديد زوين. ايوا ان شاء الله غنغسلو وغنشرملو ونشاركو معاكم يا ربي. اللي كيعرف شي طريقه زوينة ديال السردين يفيدني بها في التعاليق. انا غندير معكم غير داكشي اللي انا كنعرفو. شكون زياد؟ شكون تيدق؟ زياد عرفتي ملي كيكون باقي جديد كيتغسل بواحد الصعوبة. انا جاية. كيخرجوا الدراري لا برا كيرونوني كل ساعة مو جايين ندقق. ها خوتي حطيت الحوت كيتقطر، وقلت غنسلق ليهم غير شوية الشيفرول مع هاد الحوت كيجي زوين. انا كنقط نقي فيه دابا باش غنسلقو. ورديت المقله باش نخبز الخبز، حيت قلت لكم مرة اخرى راه مخسر ليا الفران، والفران ديال الزنقة بعيد باش ندي ليه الخبز ومع الوليدات، يعني كتسمي غادا مجرجره بيهم. كنخبز غير هنا في المقله بيدنا ما صايبتو ان شاء الله يا ربي. ودابا غنقطع هاد الشيفرول وغنحطو يتسلق ونكمل الخبيز، عاد فاش غنشرمل داك الحوت. بركة غير هاد الوحيدات كافيين. هانتوما خوتي بديت كنقطع في الربيع، حطيت الشيفرول راه هو كيتسلق، كنقطع في الربيع، دايرة غير شوية د الربيع حيت الراجل ديالي ما كيبغيش هكا الحوت معمر، كيبغيه غير بالعطريه صافي، غير بالعطريه وكنقليه له، ما كيبغيش معمر. انا كيعجبني هكا معمر، غندير شوية هكا وشوية هكا، هو داكشي اللي عيكفاه نديرو ليه عادي، وانا وولادي ندير لهم هكا معمر. صافي نقطع دابا شوية، غنحط واحد الدريسه ديال الثومه، غير واحد 3 الدريسات غير ينسمو، واحد 3 الدريسات ديال الثومه، واحد بصيله صغيرة حتى هي كتعجبني نحطها في السردين، كتجي زوينة. كاين اللي كيدير فيه الزعتر حتى هو كيجي زوين، اختي دائما كديرو بالزعتر كيعجبني عندها، انا ما كيبغيش ليا مول الدار الزعتر، كيبغيش ليا الزعتر نديرها بالصلصه. واحد نص حامضه نعصرها على الحشوه. غير نص حامضه حيت انا ما عنديش بزاف، راه غير كيلو ديال السردين، يعني هادشي راه كافي، حيت ما غير انا ووليداتي غير كيلو كيكفاني. ملي الحامض فمي بدا كيلمج بالماء. انا غنعطر دابا العطريه، كندير غير شوية ديال التحميره، غير فهاد الملحة داكشي اللي عيني، ما تجيش مالحة وصافي. معلقه ديال الكمون، زدت شوية الحوت كيبغي الكمون. كاين اللي كيدير السودانية، انا ما عنديش دابا متوفرة في الدار، ديرها شوية د البزار صافي. هادشي باش كنعطر انا السردين، وديك الساعة دابا غنعمرو ان شاء الله، غنعمرو ونخليه شوية يشرب بما كملت الخبيز ونبدا نقلي فيه. هانتوما الحشوه كتجي مدغمره. صافي دابا غنبدا نعمر في السريدلات. صافي ندير وحيده فوق وحيده ونخليهم. يلا شكرا صفوان، يلا حطهم ليا تما وليدي. راه شكرا. حطيه فوق الثلاجة، حط ليا الصرف فوق الثلاجة. جميع البلايصات ديروا فيهم الحشوه، راه غير سردين ماشي شي حاجة، غير تشاركتو معكم وصافي. انا حطيت الزيت دابا كتسخن، طربت واحد 3 د البيضات تقريبا، 3 د البيضات طربتهم مع شوية ديال الربيع والبزار والكمون، الشيفرون ديالي ها هو يتسلق، كتخليوه حتى كيتسلق مزيان، باش ملي كيتسلق مزيان كيولي يتفرتت. ها سلقتو شوية هكا، هو مسلوق زوين طايب. سلقتو، غادا نديرو دابا في البيض ونحطو يتقلى. المقله سخنات ديال الزيت، صافي غنحطو بهاد الطريقة. كتحاولوا دوزوها كاملة في الزيت بحال هكا، صافي، وتحطوها هكا في المقله. بهاد الطريقة تنحطهم كاملين ان شاء الله. هانتوما خوتي المشاهدين، ها هو كيطيب وانتم كتقلبوا فيه حتى كيتحمر من جميع البلايص. صافي دابا يا نقطع غير شليضه خضراء، ما غاداش بعد مرات كنطيب مطيشه مع الحوت، دابا غنقطع غير شليضه عادية صافي وغنصرف. انا ساليت اخوتي المشاهدين، ساليت الغديوه ديالي. هذا هو السردين وها شليضه، درت غير شلاضه ببصله ومطيشه، الشيفرون هانتوما راه كيجي زوين، وشليضه. هادو غير خبيزات، داك الخبز اللي قلت لكم بحال المخمار، يعني خبز كنطيبو غير في المقله. وهذه هي الغديوه ديالي خوتي المشاهدين. كنتمنى الى عجبكم الفيديو يا ربي ما تنساونيش من الاشتراك ومن abonner وتفاعلوا معايا، راني يلاه بديت خوتي المشاهدين. شكرا بزاف على المتابعة.